أول طائرة مسيرة تنافس الطائرات الشبحية، قدرات القصف الدقيق والتخفي. الطائرة المسلحة بدون طيار أكنجيتيها، والتي بإمكانها تنفيذ القصف الجوي والتخفي عن الرادارات، أكملت بنجاح اختبارات الارتفاعات والسرعة العالية هذا العام. وتتمتع أكنجيتيها بقدرة على إصابة الأهداف الحساسة من ارتفاع يصل إلى 40 ألف قدم وزيادة، كما أثبتت قدرتها على التحليق في الهواء لمدة 24 ساعة. بالإضافة إلى ذلك، يجري تزويدها بإمكانات تساعدها في التشويش على أحدث الرادارات، وكان أبرز هذه الاختبارات إمكانية حمل الذخيرة التي يمكن للطائرة F-16 حملها وصنع رادار خاص بها. يعمل هذا الرادار على التعريف بالطائرة كطائرة صديقة، مما يسمح بتدمير أي أجهزة رادارات معادية بكل سهولة وتعطيل الدفاعات الجوية. جرى أيضا تطوير جميع الأجهزة الإلكترونية والبرامج والميكانيكا والديناميكا الهوائية للمركبة المعنية بالكامل مع المرافق المحلية. يبلغ طول جناحيها 20 مترا، وهي مجهزة بالرادار الوطني وخط الرؤية وأنظمة الأقمار الصناعية. ستعمل الطائرة أكنجيتيها بحمولات أكثر تطورا مثل جراب الدعم الإلكتروني الذي تحمله، وأنظمة الاتصالات عبر الأقمار الصناعية، ورادارات الهواء، ورادار الكشف عن العوائق، ورادار الفتحة الاصطناعية. وستكون أيضا أكثر ذكاء وأكثر وعيا بالظروف البيئية بفضل نظام الذكاء الاصطناعي. كما سيمكن دمج جميع الذخيرة التي يمكن للطائرة F-16 حملها، وصاروخ سونجي الليزري الذي تنتجه شركة روكيتسان في حاملة الراية أكنجيتيها بسهولة بالغة. ويمكن أيضا التحكم في المنصة عبر الأقمار الصناعية الوطنية.